يعني قبل سلام يا مهدي كنت أعرف صاحب الزمان بشيء، وبعد سلام يا مهدي تعرفت على صاحب الزمان بشكل آخر. يعني بالبيت شو في قلق طبعا. هلا بلتقى الأطفال على الطريق أنا سلام يا مهدي. بس طلع الجو قلت يا رب كن أنا بهالمشروع أو بجاه المشروع اللي عندي. يعني كان في أمنية الشغل مع صاحب الزمان. أول اتصال كان بين الموزع اللي وزع العمل اللي هو محمد علاء صديقي وحبيبي، وبين الأخ الكبير وأستاذنا الشيخ حسن الأكرف. كان شعور جدا جميل لا يوصف. ما صدقت لحتى وصلت على الاستديو. القصيدة ككلام أكيد الشاعر التفت إلى مسألة أنه الأطفال، ولذلك بساطة الكلام مع الرسالة اللي وصلت هي اللي أعطتها جمالية خاصة. لك كل مقطع بسلام يا مهدي له قضية. لا خير في الحياة اللي هو بداية القصيدة بياخدك هيك بيأسرك لصاحب الزمان. من دون هواك والعين فداك يا شاغل روح هل لي أن أراك. كلمات نحن يمكن نرددها بشكل شعبي، لكن أولبها الشاعر الله يحفظه بهالقصيدة اللي لامست قلوب كتير. لك ما كان حدا متوقع هالنتيجة اللي كانت على الأرض. أول نتيجة شفناها كانت بتجمع صور اللي هو أذهلنا. يعني كان تجمع مختلف، كانت الناس نازلة بلهفة عجيبة أنا مش شايفها قبل. يعني مع أنه كانوا قبل بساعتين، وأنت بتعرف صور والشمس والحرارة بس بتطلع فيهم ما حدا فرقني، واقفين ناطرين بس لنبلش المراسم لحتى يخاطبوا صاحب الزمان. لكن المشهد مثل ما بتقول انت من فوق مختلف. انت عم تشوف كل الفئات الموجودة، الصغير الرضيع اللي جاي لابس عصبة، الولد الصغير 4 5 6 سنوات لحدود 10 12 13 سنة. عندك فئة الشباب، عندك العلماء اللي كانوا موجودين، عندك أبناء الشهداء، عندك الكشاف بشكل عام بكل ألوانه اللي كان موجود. كان في خليط مجتمع يعني أذهلنا بإظهار حبه لصاحب الزمان. كان في ناس عم تخاطب صاحب الزمان بقلوبها، هي مش موجودة على الأرض، هي عم تحكي مع شخص موجود قدامها فعلا. يعني وبالأخص الأطفال. لو كان قلت لهم إنه أولي بيعرفوا صاحب الزمان أكتر مننا، بيعرفوه حقا يعني. ولذلك بتقف أنت هيك حائر إنه شو اللي مخلي هذا الولد أو هالبنت بهذا العمر يحكوا مع حدا يمكن ناطرينه مش موجود قدامهم. بعد شوي بتحسوا لهذا الولد لا عم يحكي مع حدا هو شايفه وواقعا موجود قدامه. بيبكي بيتفاعل، مش عم بقوله بس لحن وكلام، لا لا أبدا، كانوا عم يحكوا معه فعلا. بكل تجمع بكل منطقة في عندك هيك شيء تلقطه. يعني لك حضور أصحاب الاحتياجات الخاصة كمان كان له رونق خاص. شفنا بعتقد كذا فيديو لكذا شخص ذوي احتياجات خاصة ممكن ما بيعرفوا يحكوا، لكن نشيد سلام يا مهدي عم بيرددوا بحذافيره. كان دائم على مسألة دعاء الندبة، هذا الدعاء المختلف اللي بيخلي في معك انت علاقة مع صاحب الزمان. سبحان الله، مرة طلعت هي بلشت المسألة من أول تجمع، إلا من مرق بعض العبارات اللي واردة ليت شعري أين استقرت بك النوى. فكان لها تأثير عجيب لمسته أنا. ولذلك بالتجمعات الأخرى صاروا يطلبوه من الناس، خصوصا
العبارات اللي انتشرت في مكة أنت لألقاك، أم في البقيع تؤنس قبر أمك فاطمة، أم في كربلاء تداوي جرح الحسين، أم في الشام تمسح دمعة زينب. هو لمسوا الناس بقلوبهم يعني. الحمل صعب، مسؤولية، الملقاة عليك جدا مهمة، لذلك بدك تلتفت لأي تفصيل، لأي كلمة، لأي موقف. الموضوع ما عادش بيتعلق بحجاز. كل اللي ما بده يعيش نفسه هذا الموضوع ما بيكون عم يشتغل صح، أنا رأيي. لذلك الالتفات إلى النفس جدا مهم، وهيك أمرنا أهل البيت عليهم السلام. لأن أنت بتعرف هذا المجال بياخدك إلى أماكن قد تشعر فيها أنك أنت خلاص الوحيد في العالم، وأنه هذا العمل كله تحت اسمك. لا أبدا أبدا. الخروج من مسألة الأنا، الخروج من مسألة والله حجازي، لا مش حجازي. هلا أنت لما بتلتقى فيا لا مثل الاسم العسكري اللي صرنا حمل الفرمنت، مش هيك؟ خلص إن ما عم يلتفتوا لإلك، عم يلتفتوا لشيء خاصه وين مربوط بسلام يا مهدي. طب أنا أي فعل سيء بدي أقوم فيه على سبيل المثال، هل بيرجع مرجوع بس لإلي؟ بيرجع للصورة اللي أنا حملتها. قلق طبعا، دائم القلق لازم يكون هيك. أسأل الله أنه أنا دائما أعيش هذا القلق، لأن في حرة هذا القلق يعني في مشكلة. هلا بلتقى بالأطفال على الطريق، أنا سلام يا مهدي، صار في عندهم شيء خاص بصاحب الزمان. لكن الأطفال أرض خصبة، شو بتزرع فيها بتلاقي بعدين. هيك نصت الروايات. سلام يا مهدي اجت فاجأتنا على مسألة انه التفتوا، والأطفال هن الجيل اللي جاي اشتغلوا عليهم. ولذلك أنا هلأ أي عمل بدي أقوم فيه بفكر بنسخة تانية خاصة بالأطفال. فلكن زرت مريضة عندها مشكلة بالقلب، هاي الطفلة صرت أقرأ أنا وياها سلام يا مهدي، يعني أنا عم بقرأ وهي عم تقرأ بس هي عم تبكي. بتطلع أنت هيك طفل عمره 6-7 سنوات، شو القضية يعني؟ بتطلع أنت تحتار يعني شو بدك تعمل، شو بدك تسوي. بتقول له علمني، بتقول له كيف عم تحبه لصاحب الزمان. البيت شو في قلق طبعا. قلق سلام يا مهدي بالبيت موجود. يعني عندي ولادي طبعا يعني طالع على جنوب، طالع على بعض، كل الولاد بدهم يسمعوا سلام يا مهدي. فأنا كنت اضطر أسكر الشبابيك حتى ما يسمعوا العالم بيقولوا هذا والله ما بضل يسمع حاله أو شيء. فكانوا دائما يعني مثل ما أي أولادنا موجودين بالساحات. لك سلام يا مهدي مرقت علي مثل ما بقولوا كلمح البصر. سبحان الله، بتحس يا أخي في شيء هيك توفيق يعني بضل ملحقك بهذا المشروع. ولذلك هذا المشروع مش نحن اللي عاملينه، في ايد مرأة بهالمشروع هي اللي علته. انا قبل سلام يا مهدي كنت اعرف صاحب الزمان بشيء، وبعد سلام يا مهدي تعرفت على صاحب الزمان بشكل اخر يعني. لذلك هذيك الساعات مش بس الايام، الساعات لا تنسى.